عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، الحلقة رقم 918، ولا زلنا في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك دائم، وفي محور الظلم والاستئثار بالثروة التي تجعل مترفين يتحكمون في كل شيء. التصرف في الثروة كان على حسب هوى المستبد الخليفة أبو جعفر المنصور اللي هو المؤسس الحقيقي للدولة العباسية. كان مشهورا بلقب أبو الدوانيق. الدانق اللي هو زي مليم، يعني زي سنت، اللي هو أقل عملة يعني. فكان يحاسب عماله أو الجماعة اللي بيشتغلوا معه بالمليم. ولما مات ساب ثروة كبيرة جدا، طبعا ثروة تبع دولته، ما هو صاحب الدولة، وهي كانت كل حاجة. يعني حتى لقيوا أكباد مولحة، أكباد حيوانات، يعني حيوانات يحفظها، ما كانش فيه تلاجات أيامها، فيحفظها عشان خاطر لو حصل في أي هجوم على القصر بتاعه يبقى عندهم الأكل موجود. ثروات كبيرة جدا، معظمها يعني أنفقها ابنه المهدي. لكن هذا الخليفة كانت له حتى يعني قصص جميلة جدا في حكاية ان هو ياخد فلوس من الناس بأي طريقة. فكان عايز يعرف الحساب بتاع سكان بغداد، فقال لهم بس في عطاء، انا حد كل واحد يجي يسجل اسمه هديله 2 دينار مثلا. فالكل راح بقى وسجل اساميهم كلهم. بعد ما راح فرض على كل واحد 4 دينار، فضحك عليهم. الراجل ده كان على استعداد ان هو يعطي فلوس، سواء يعني الوعد بتاعه صادق او كاذب، لكن هو كان مستعد يعطي فلوس طالما دي لمصلحته. هو كان الولي العهد بتاعه اسمه عيسى ابن موسى، ابن اخوه او ابن عمه يعني. فهو عايز يشيله من ولاية العهد ويحط ابنه المهدي. فعيسى ابن موسى رفض، قعد يضايق فيه، قعد يهدد فيه الى اخره، رفض. في الاخر بقى اضطر ان هو يدفع له فلوس. ف يعني لكي يرضى بتنازل المهدي اللي هو ابن ابو جعفر المنصور. ابو جعفر المنصور كساه وكسى اولاده، وادهم 1000 درهم و200,000 درهم، يعني اداله 2 مليون درهم و2/10. لما حدثت ثورة محمد النفس الزكية، دي هنعرض لها فيما بعد، في الحجاز، فبعت له المنصور، قال له انا مستعد ادي لك 1000 درهم وما سألت من الكراعي، وأنزلك من بلادي حيث شئت، وأن أطلق من في حبس من أهل بيتك، وأن أؤمن كل من جاءك أو بايعك إلى آخره. ورفض طبعا محمد النفس الزكية، وكانت الحرب وقتل فيها محمد الزكية وقتل أخوه إبراهيم في العراق. الأخ اللي هو السفاح، اللي هو كان قبل أبو جعفر المنصور، كان راجل بقى برضو بقى غاب بقى الأموال كلها، وخد أموال بني أمية أول خليفة عباس. وكان عنده ذكاء شوية، بحيث ان هو الناس اللي هو يخاف منهم انه يثور عليه يديهم فلوس. وده اللي كان بيعمله معاوية بن ابي سفيان. معاوية بن سفيان ادى فلوس بالهبل للحسن والحسين وعبد الله بن الزبير عشان خاطر يسكتهم يعني. نفس الحكاية عملها يعني السفاح اللي هو اول خليفة عباسي. فعبد الله بن الحسن بن علي بن ابي طالب راح ليقابل السفاح
اللي هو الخليفة الأول الخليفة العباسي، فوهب له 1000 درهم، مليون درهم. واحد شخص واحد اداله مليون درهم. فهنا بقى الخليفة اللي هم يعني قاموا بإرساء الدولة العباسية، السفاح وأبو جعفر المنصور، كانوا ينفقون المال في سبيل تدعيم سلطانهم. غير كده بقى في الخلفاء اللي جم في وقت الرحرحة ويعني ورثوا ملك قائم تمام، كانوا بينفقوا الأموال بتاعتهم أي حاجة، زي الخليفة الأمين ابن الخليفة الرشيد. يقول لك تشاغل الأمين باللهو واللعب وبنى ميدانا حول قصر المنصور للصوالجة، اللي هو اللعب مش عارف بالصولجان، وعمل 5 حراقات اللي هي سفن في دجلة على خلقة الأسد والفيل والعقاب والفرس والحي، يعني عمل سفن على شكل الحاجات ديت. وواحد أنشده فاداله 300,000 دينار، يعني واحد شاعر قال له بيتين من الشعر فراح مديله 300,000 دينار. واحد تاني شاعر أنشده يمدحه برضه، فراح مشايله 3 بغال، محمل 3 بغال دراهم. ولما جه انزنق بقى وهو كان بيقتله، طبعا هنتعرض للحرب التي دارت بينه وبين أخيه المأمون. فلما اتهزم وناس الجنود بتطارده، فعرض على الذين ومسكوه، عرض على الذين أخذوه 100 حبة، كل حبة يعني 100 حبة جوهر، كل حبة جوهر قيمتها 100,000. وبعدين قتل. هنا يعني نتذكر قوله سبحانه وتعالى وما أصابكم مصيبة فيما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، وقال سبحانه وتعالى ألم تر الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار. ونذكر أن هذه القاعدة من احتكار المال جمعه من الفقراء والمعدمين والعمال والفلاحين وإنفاقه يعني ببذخ وبصرف، هذا مستمر وحتى الآن. ومن هنا نخشى وتعجبون من سقم صحته العجب. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم على القرآن في قناة أهل القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.